Salut à tous et salut à toutes, salut mes chers, j'espère que vous êtes en forme. À mon côté tout va bien, alhamdoulilah. Merci premier mot de me rejoindre à cette nouvelle vidéo dans laquelle je vais vous présenter une leçon très importante, la subordonnée de but. Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. تلامذ الأوفياء والأصدقاء الأعزاء عليا. في هذه الفيديو إن شاء الله غادي نقراو واحد الدرس اللي هو très important بالنسبة للتلاميذ ديال الثالثة إعدادي خصوصا وفيما يخص اللغة الفرنسية عامة. هذا الدرس كيخص كيفاش نقدر نعبر أنا على لو بو أو كيفاش نقدر نعبر على الهدف، يعني بالرغم من أن ولا إلى آخره. دونك كيفاش درت الدرس؟ قسمته لأربع مراحل، وهاد الأربع مراحل كل مرحلة فيها واحد العدد ديال لي تيرم اللي كيعبروا على لو بو، وهما اللي غادي نلقاوهم دائما كيفاش نديرو نعبروا على لو بي. غير كل جروب كيفاش عندهم واحد الخصائص ديالهم كيمتازوا بهم. دونك انت فاش جيت تعبر على لو بي ديالك سواء في لا كومونيكاسيون سواء في الامتحان ديالك، ضروري تطبق هاد النصائح اللي غادي نقول لك. دونك سي فو بلاي ركز معايا. دونك بالنسبه للمجموعه الاولى غادي يكون عندي فيها pour, dans le but de, dans l'intention de, en vue de. دونك هاد الربعه ديال لي تيرم هما راه ممكن نعبروا بهم على لو بي، ولكن فوقاش شنو كيجي موراهم؟ دونك دائما شنو كيجي موراهم؟ كيجي موراهم دون لو جروب نومينال. كيسكو سا فو دير لو جروب نومينال؟ لو جروب نومينال هو واحد المجموعه اسميه، يعني ما عمر هاد الربعه هادو كيجي موراهم واحد لو فيرب، يعني دائما خص يجي موراهم واحد لو جروب نومينال. سي بون. ندوز نعطي واحد ليكزامبل باش نفهمو مزيان. ها بوغ هي هادي، دونك هذا هو la préposition qui exprime le but, c'est la préposition qui exprime le but pour la bonne marche du service. Pour la bonne marche du service عندنا virgule. دونك لاحظت بان عندي la bonne marche du service هنا راه ما كاين حتى verbe، هذا هو لو جروب نومينال. دونك la bonne marche du service هو لو جروب نومينال ديالي. دونك هاد pour في بعض الاحيان كتجي قبل من قبل من la groupe nominal. Pour la bonne marche du service, nous vous demandons d'arriver à l'heure. Donc, باش السير ديال الخدمة ديالنا ولا ديال لاسوسيتي ديالنا مثلا يمشي مزيان، nous vous demandons d'arriver à l'heure. كنطلبوا منكم تجيو في الوقت. دونك علاش طلبنا منكم تجيو في الوقت؟ باش يكون السير المزيان ديال الخدمة ديالنا. نمشيو لان نوتر اكزامبل. Les employés multiplient leurs efforts. يعني العمال ضاعفوا المجهودات ديالهم. لي زيفور هما المجهودات. en vue de. دونك شنو هي لو تيرم اللي عندي هنايا؟ عندي en vue de هو هذا. دونك هاد en vue de حتى هي خص يجي موراها جروب نومينال. دونك راه ساهله الدراري، سي فو بلي غير ركزوا معايا. en vue de les employés multiplient، يعني العمال ضاعفوا المجهودات ديالهم. شنو هو الهدف؟ علاش العمال ضاعفوا المجهودات ديالهم؟ en vue de يعني من اجل d'une augmentation de salaire. هاد augmentation de salaire من اجل انهم يرتفع لهم السالير ديالهم. كانوا كيشدوا 5000 درهم ولاو يشدوا 7000 درهم. دونك هنا augmentation هو الزياده في السالير ديالهم، يعني في الدخل الشهري ديالهم. يعني شنو الغرض من ان العمال زادوا المجهودات ديالهم؟ هو انهم باش يزيدوهم لوغمونطاسيون ديال باش يزيدوهم في السالير. دونك اون في دو شنو جا موراها؟ جا موراها ان جروب نومينال. هي اوغمونطاسيون، ما كاينش هنا فيرب. دونك هاد الربعه هادو ما كيجوش موراهم فيرب، من غير بوغ كاين الحاله استثنائيه حنا غادي نشوفوها. سي بون. ندوز للمجموعه الثانيه. المجموعه الثانيه كتكون لي من afin pour que de façon que ou bien de façon à ce que. لي زافونتاج ولا لي كاركتيرستيك ديال هاد الثلاثه هادو سيل فو بلي ركزوا معايا. هاد الثلاثه هادو دائما خصهم يكونوا كيحتويو على ثلاثه ديال الاشياء. الحاجه الاولى هما انهم خصهم يكونوا سويفي دو سوبجونكتيف، يعني ضروري مور هاد الثلاثه خص يكون موراهم واحد لو فيرب مصرف في السوبجونكتيف. الحاله الثانيه شنو هي؟ ركز معايا. هو ان السوجي ديال لا بروبوزيسيون برينسيبال خص يكون ديفيرون مع السوجي ديال لا بروبوزيسيون سوبوردون. يعني داك لا فراز ما خصناش يكون فيها غير سوجي واحد، خصنا يكون عندنا فيها دو سوجي. يعني مثلا السوجي ديال لا بروبوزيسيون برينسيبال بوحدو والسوجي ديال البروبوزيسيون سوبوردون يكونوا متضادين متخالفين ديفيرون. الحاجه الثالثه سيل فو بلي هو ان هاد الثلاثه هادو علاش كيعبروا؟ il exprime le but
بوزيتيف، يعني كيعبروا لنا على واحد الهدف ايجابي. يعني غادي ندوزو لواحد المجموعه واحده اخرى حتى هما عندهم نفس جوج ديال لي كاركتيرستيك، عندها هادي وعندها هادي، ولكن ما كيعبروناش على لو بوزيتيف. دونك هاد ثلاثه هادو كيعبروا على لو بوزيتيف. شنو هما لي كاركتيرستيك ديالهم؟ خص يكون موراهم سيبجونكتيف، وخص السوجي ديال لا بروبوزيسيون برينسيبال يكون ديفيرون مع السوجي ديال لا بروبوزيسيون سيبوردوني، وخصهم يكونوا كي اكسبريميو لو بو بوزيتيف، يعني يكون واحد الهدف زوين، واحد الهدف ايجابي. ندوزو لي زيكزامبل باش نفهمو مزيان. pour que donc دائما هذه هي le terme qui exprime le but pour que son examen soit un succès. Pour que son examen soit un succès, s'il vous plaît. ها la proposition هذه subordonnée وهذه la proposition principale. هنا عندنا sujet هو son examen، هذا sujet بوحدو وهذا sujet بوحدو. دونك ها السوجي الاول ها السوجي الثاني، دونك هاد السوجي ديفيرون، يعني السوجيات بجوج بهم ديال لا بروبوزيسيون برينسيبال لا بروبوزيسيون سيبوردوني سو سون دي سوجي ديفيرون. الحاجه الثانيه هو ان خصو يكون سويفي لو سيبجونكتيف. سون اكزامان ها هو السيبجونكتيف، ها هو السيبجونكتيف، هذا هو لو فيرب مصرف في السيبجونكتيف. دونك بور كو سوا ان سوكسي، وهنا الهدف راه هو هدف ايجابي يعني النجاح ديالها. دونك باش تنجح في الامتحان مزيان الا بوكو ترافايي، كان خدمات بزاف بزاف. دونك ندوز لو دوزيام اكزامبل. Ce livre est toujours sur le bureau. هذه la proposition principale. Afin que, شنو هو لو terme هنا؟ هو afin que. Donc ce livre est toujours sur le bureau. Le sujet عندي هنا بالنسبة نشوفوا الحالة الثانية suivi de subjonctif. فينا هو afin que puisse. هذا c'est le verbe pouvoir. هذا c'est le verbe pouvoir conjugué subjonctif. هو دائما afin que مورا خص يكون subjonctif. هاد لي كاركتيرستيك الدراري عقلوا عليهم. afin qu'on puisse le consulter، يعني ها السوجي ها لا بروبوزيسيون برينسيبال ها السوجي ديالها. دوزو الحالة الثانية خص يكون السوجي ديال لا بروبوزيسيون برينسيبال يكون ديفيرون على السوجي ديال لا بروبوزيسيون سيبوردوني. ها السوجي ديال لا بروبوزيسيون برينسيبال هو ce livre afin que l'on puisse. حنا ها السوجي ديال لا بروبوزيسيون سيبوردوني. دونك سوجيات ديفيرون. دونك دائما نعقلوا على هاد لي 3 كاركتيرستيك. يعني هاد الكتاب دائما محطوط على نشرح لكم لا فراز. هذا الكتاب دائما محطوط على الطبله من اجل ماذا؟ من اجل اننا نقدروا نستشروا معه. لو كونسلتي هو نستشروا معه. كونسلتي هو شي واحد كيستشر مع شي واحد، يعني كتاب كنحطوه كنستشروا معه، يعني الا قبضتي شي كتاب وقريتي راه كتستشر معه. ندوز للجروب الثالثه. ركز معايا سيل فو بلي. الجروب الثالثه شنو كتقول لي؟ عندي فيها جويجات. سي بون، عندي دو بور كو وعندي دو كرانت كو. هادو دائما حتى هما خص يكون موراهم سويفي دو سوبجونكتيف بحال هادوك الجروب الثاني اللي شفنا، وخص السوجي ديال لا بروبوزيسيون برينسيبال يكون كيخالف السوجي ديال لا بروبوزيسيون سيبوردوني، يعني ما يكونش سوجي واحد. ولكن فاش كيتخالف هو الجروب الثاني كيتخالف. الجروب الثاني كان كيكسبريم واحد لو بي اللي هو بوزيتيف، مي هذا كيكسبريم واحد لو بي اللي هو نيجاتيف. هذه دائما دو بور كو دو كرانت كو. هذه دائما خوفا من يعني كنخافوا من واحد الحاجه. نقدر نعطي دي زيكزامبل باش نزيدو نفهمو. Il lui a rappelé l'heure de son rendez-vous. lui ذكراتو باش بالساعه ديال الرونديفو. علاش؟ de peur qu'il ne l'ait oublié. نشوفوا هنايا هايا دو بور كو. لو فيرب اللي خصو يكون موراها يكون موراها مصرف سيبجونكتيف. ها لو فيرب مصرف سيبجونكتيف. سي بون. ولا سوجي دو لا بروبوزيسيون برينسيبال يكون ديفيرون بالنسبه للبروبوزيسيون سيبوردوني. ها هي السوجي ديال لا بروبوزيسيون برينسيبال وها السوجي ديال لا بروبوزيسيون سيبوردوني. دونك هنا هي شي بنت ذكراتو باش بالرونديفو بالساعه د الرونديفو، خافت بالات بشي نسى عليها الساعه د الرونديفو ولا بشي يجي معطل. هادي عندنا حنا مغاربه. سي بون. دونك il lui a rappelé كتذكر لور دو سون رونديفو كامل هو موعد. دو بور كو خوفا من. دونك هذا كنستعملوها لواحد لوبي اللي هو نيجاتيف. ندوز للجروب الرابع والاخير اللي هو عندي بوغ. وهذه الحاله الثانيه ديال بوغ بلس انفينيتيف، ou afin de plus infinitif, ou de peur de plus infinitif, ou de crainte de plus infinitif, en vue de plus infinitif. هادو دائما شنو خصو يكون
يكون الكاركتيرستيك ديالهم هو ان ضروري السوجي ديال البروبوزيسيون برينسيبال يكون ديفيرون مع السوجي ديال البروبوزيسيون سيبوردوني. يعني ما يمكنناش نلقاو فراز وحده فيها سوجي واحد، خصنا نلقاو فيها دو سوجي، السوجي ديال لا بروبوزيسيون برينسيبال بوحدو والسوجي ديال لا بروبوزيسيون سيبوردوني يكون بوحدو. نشوف واحد لي زيكزامبل هنا. Elle fait du footing. Elle fait du footing pour entretenir sa forme. C'est bon? Donc, elle fait du footing pour entretenir sa forme. S'il vous plaît, هنا راه اعتذر خص يكون égal, s'il vous plaît. هنا راه خص يكون ايغال، جو ميكسكوز، خص يكون ايغال، راني غير غلطت هنا الدراري. دونك خصنا السوجي ديال لا بروبوزيسيون برينسيبال يكون ايغال نفس السوجي ديال لا بروبوزيسيون سيبوردوني. دونك واخا ال في دو فوتينغ، لاحظ معايا باش ما يضيعلكش التركيز ديالك، هادوك لي دو جروب اللي شفنا في الاول كان دائما البروبوزيسيون السوجي ديال البروبوزيسيون برينسيبال كيخالف السوجي ديال البروبوزيسيون سيبوردوني، ولكن دابا هادو السوجي ديال البروبوزيسيون سيبوردوني والسوجي ديال البروبوزيسيون برينسيبال les mêmes هو واحد. ولاحظ معايا في لي زيكزامبل. Elle fait du footing pour entretenir sa forme. علاش كديري واحد الفوتينغ؟ الفوتينغ هي داك السبيقه خفيفه كتنوض في الصباح كدير الفوتينغ pourquoi ها ها لو فيرب في الانفينيتيف، ها هو لو فيرب في الانفينيتيف، ها pour plus le verbe في الانفينيتيف pour entretenir sa forme، باش entretenir هي تخلي تحافظ على الرشاقه ديالها. واش فهمنا؟ يعني كدير الفوتينغ باش لا فورم ديالها باش ما تزيدش الصحه ديالها. il doit élever la voix afin d'être obéi. دونك خصو كان واجب عليه élever هي يرفع، devoir هذا سي لو فيرب devoir conjugué au présent. élever la voix afin d'être obéi. afin d'être ها هو ها هي لو تيرم afin de ها لو فيرب في الانفينيتيف لو فيرب être afin d'être obéi. علاش هو كان واجب عليه يرفع صوته؟ باش يطيعوه، باش داك الناس مثلا شي استاذ كيبغي في شي قسم ما كيبغيش حتى شي واحد يسمع له كيرنوض كيرفع صوته. علاش رفع صوته؟ باش التلاميذ يطيعوه، باش يسمعوا له. عاوتاني شي اب في الدار كيرفع صوته باش ولادو يسمعوا له. il s'est mis à courir. دونك هنا elle s'est mis à courir de peur de rater l'autobus. il s'est mis à courir كان خصها تنوض تسبق. كوغير هي تسبق خوفا من ماذا؟ كانت مثلا شي واحد نايض في الصباح بكري وغادي يشد الطوبيس باش يمشي للمدرسه، دونك هي كان واجب عليها تسبق لاننا نسمع الطلا. il s'est mis علاش ناضت كتسبق؟ de peur de هيا de rater l'autobus، يعني خوفا من انها تغاطي يعني يفوتها طوبيس، يعني باش يمشيش عليها الحافله ديال سميتو. غير واحد الملاحظه عندي دو بور دو راه هي كدار لواحد لو بي نيجاتيفيه. عندنا دو بور هادو اللي عندنا في هاد السطر هذا، هادو اللي عندنا هنا جوج الثانيين بجوج بهم كيمشيو لو بي اللي هو نيجاتيف، سوا دو بور دو سوا دو كرانت دو. دونك سي فو بلاي نتمنى الفيديو يكون عجبكم. الا بقيتي معنا حتى التالي كتب لراسك انا بطل في كومونتير باش نعرفك بقيتي انت التالي، وبارطاجيو مع الدراري صحابكم، وكتبوا لي الدروس اللي بغيتو في كومونتير.